اشتغلت زياراتي الى المانيا، فرنسا، اول ملف اقدم لهم عندي غاز يحرق وعندي غاز طبيعي، انطوني شركاتكم خلي يجون يستثمرون، وباتفاق مباشر، فصار اولوية عندي. زين. من يصير هذا المشروع اولوية، هذا مشروع اقتصادي، اولا ينطي وفرة ماليه، يوفر لك عائد مالي، اثنين يوفر لك فرص عمل، وهكذا. ميناء الفاو، عوفك من الحديث الميناء يتنفذ ما يتنفذ، لا، الميناء قاعد يتنفذ، وهذه السنة 23 يعني راح تكون نسب التنفيذ متسارعة اكثر. من الان فكرنا شلون نشغل الميناء، خو مو ننتظر 2025 من تكمل المشاريع وبعدنا احنا متطلبات الميناء. من الان احنا اتصالاتنا مع شركات عالمية، تعالوا كملوا الميناء، اكو متطلبات، وانتم تديرون الميناء وتشغلوه وفق الادارة.